السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله رايحين نحلو موضوع فروض الفصل الأول لسنة الرابعة متوسط. هنا كل مرة نحط لي مستوى سنة الرابعة. اليوم نحط لكم موضوع قدرة ومن بعد نحط لكم موضوع ولا غدوة نحط لكم موضوع. هنا كل مستوى نعطيه حقه باش نعدل بيناتكم. إذا نبدأ في هذا الموضوع مع الحلول على بركة الله. بسم الله. عدنا النص نقرأوه مع بعض. Hi, I went to Rome last August with my friend Peter. We flew to Rome with British Airways. مرحبا، زرت روما شهر أوت اللي فات مع صديقي بيتر. رحنا بالطيارة الروم في خطوط بريطانية، خطوط جوية بريطانية. We stayed for a week in a small hotel near the Colosseum. The hotel was nice and quite cheap. قعدوا في أوتيل رخيص وشباب. During the day, we walked around the city. We saw all the famous places like the Colosseum and Street Peters, and we threw a coin in the Trevi Fountain. Trevi Fountain هي نافورة تريفي معروفة في إيطاليا. We took a lot of photos. At night we went to restaurants and had fantastic pasta. تصوروا في المناطق السياحية الموجودة في روما، وفي الليل راحوا تعشوا في ريستوران معروف بالمعجنات والباستا في إيطاليا. إذن هذا الجزء الأول نكمله مع بعض. Our favorite restaurant was the Pizza Novo. We bought a painting of Trastevere, the old town, and Peter bought some presents for his family. تعشوا في مطعم معروف في اسمه بيازا نافونا عفوا، وشراو بزاف لوحات من مدينة اللي هي تراستيفري معروفة، مدينة قديمة، وبيتر شرى بزاف هدايا للعائلة نتاعو. We had a great time. Rome is full of history and has a special atmosphere. And Italian food is delicious. We only had two problems. It was hot and it was very difficult to cross the road. What about you? Did you go somewhere? Hope to hear from you soon, Steve. إذن هذه رسالة من ستيف، قال لك فوتوا وقت رائع في روم، ولأنها مدينة تاريخية مملوءة بالآثار. المشكل الوحيد اللي تلقاوه او مشكلتين هو انه كانت فيها سخانه بزاف وما يقدروش يقطعوا الطريق لانه معمره بالسيارات. قال لك واش عليك نتايا؟ هل رحت لكاش رحله؟ رايح تحكيها له من بعد في written expression. هذا هو النص. ننتقل الان الى قراءه الاسئله الخاصه بهذا الموضوع. عندنا reading comprehension، رايحين نجاوبوا على السؤالين التاليين. Did Steve and Peter stay at a friend's house? Did they enjoy themselves? شوفوا هنا دائما الأسئلة اللي تبدأ did ولا is ولا are ولا was ولا were هي دائما أسئلة تحتاج إلى الإجابة بنعم أو لا. ركزوا. السؤال الأول قال لك هل ستيف وبيتر قعدوا في دار صديقهم، والسؤال الثاني هل استمتعوا بالرحلة. التمرين الثاني رايحين نديرو true اللي هو صحيح، false خطأ ولا not mentioned غير مذكورة في النص. Steve and Peter traveled by plane. They didn't have time to visit all the well-known places. They had their meals at the Trattoria Roman restaurant. صحيح أم خطأ أم لم يتم ذكرها؟ تقرأوا الجمل وتحوسوا على الموقع نتاعها في النص، رايحين تلقاو الإجابة. التمرين الثالث رايحين نربطوا كل كلمة بالشرح نتاعها with their equivalents in column B. A مع B. عندنا cheap, famous, fantastic and difficult. B عندنا wonderful, hard, inexpensive and well known. تربطوا كل كلمة بالشرح نتاعها. نروحوا الآن للجزء الخاص بالقواعد. رايحين نكملوا الجدول بالبيز adjectives و strong adjectives. هنا اللي مراهوش فاهم البيز adjectives و strong adjectives يكتب في خانة البحث مراجعة لقواعد الفصل الأول للسنة الرابعة متوسط لغة إنجليزية. راح يخرج لكم الفيديو الخاص بقناتي اللي درت فيه مراجعة، كما أني نوعدكم بمراجعة قبل الاختبارات.
إذا عندنا strong adjective اللي هو huge، رايحين نلقاو له البيز adjective نتاعو. عندنا very small نلقاو له strong adjective نتاعو. gorgeous نلقاو له البيز adjective. very tasty نلقاو له strong adjective نتاعو من المعلومات اللي قريتوهم في هذا الموضوع البيز and strong adjectives. الثاني write the correct form of the verbs in brackets. هنا رايحين نصرفوا الأفعال. Last spring, my friends and I visited the Sahara. The first week we to stay at a friend's house in Gardaya, and the second week we to go to Janet. Next year we to visit other fascinating places. إذا عندنا last spring، إذا الفعلين to stay و to go رايحين يتصرفوا في الماضي. أما next year عندنا الفعل to visit رايح يتصرف في المستقبل. ركزوا مليح في الأفعال. التمرين الثالث رايحين نلقاو من النص words that have consonant clusters. الكونسونانت clusters هو التقاء أكثر من حرف من الكونسونانتس، سواء يكون زوج حروف في بداية الكلمة يقولوا لهم initial position، في وسط الكلمة middle position، وفي آخر الكلمة final position. أيضا الكونسونانت clusters راهم في المراجعات، تكتبوا في خانة البحث مراجعة لقواعد الفصل الأول لتلاميذ السنة الرابعة متوسط لغة إنجليزية، يخرج لكم الفيديو الخاص بقناتي. إذا من النص رايحين تلقاو زوج كلمات في الانيشال بوزيشن، كلمة في الميدل وكلمة في الفاينل. نروح الآن إلى الجزء الخاص ب written expression ولا situation of integration. You received a letter from your friend. تلقيت رسالة من صديقك حكالك فيها على الرحلة نتاعو ولا على الفواياج اللي دارو. She or he would like to know how you spent your holidays. رايحين نجاوبوا على النص اللي قريناه دركا، رايحين نحكيو على رحلة قمنا بها لأي ولاية ولا لأي بلد، نحكيو فيه على المكان اللي زرنا له، هل سافرنا له بالسيارة ولا بالطائرة ولا بالبحر ولا قعدنا في الدار. إلا سافرت رايح تحكي على الأكتيفيتيز اللي درتهم في العطلة تاعك، وإلا قعدت في الدار راح تحكي على الأكتيفيتيز اللي درتهم في الدار. your feelings رايح تحكي على الإحساس نتاعك، اسكو الرحلة اللي خرجت لها كنت فرحان بها ولا ما عجباتكش، وكي قعدت في الدار اسكو عجباتك ولا ما عجباتكش، والنشاطات اللي قمت بهم. هذو هما الفقرة، تكتبوا فقرة بسيطة قصيرة شاملة للمواضيع. إذا هذا هو الموضوع، نتمنى إن شاء الله يفيدكم. أما الآن فما عليكم غير توقفوا الفيديو وتحاولوا في ورقة وحدكم، ثم تقارنوا الإجابة نتاعكم بالإجابة الموجودة في هذا الموضوع. إذا نبدأ في الإجابة على بركة الله. بسم الله. إذا هنا جاوبنا على السؤالين في الأول، عندنا no they didn't ولا no they did not، ولا no they didn't stay at a friend's house، ولا they didn't stay at a friend's house. إذا الإجابة الأولى هي no. الثانية عندنا yes they did ولا yes they enjoyed themselves. نروحوا للتاسك الثالث اللي عندنا true ومن بعد not mentioned ومن بعد false. هذه هي الإجابة تاع التمارين الأولى. نروحوا الآن للتمرين الثالث، ربطنا كل كلمة مع ما يقابلها من شرح. عندنا cheap معناتها not expensive ولا inexpensive معناتها رخيص، famous well known معروف، fantastic رائع، wonderful و difficult صعيب hard. الجزء الأول من القواعد عندنا huge البيز adjective نتاعو هو very big، عندنا very small strong adjective نتاعو هو tiny، و strong adjective gorgeous البيز adjective نتاعو هو very beautiful ولا very pretty، وعندنا very tasty لذيذ جدا ال strong adjective نتاعو هو delicious. اوكي، إذا هذا هو الشرح والحل. وبالنسبة لتصريف الأفعال عندنا last spring my friends and I visited the Sahara. The first week we stayed at a friend's house in Gardaya, and the second week we went to Janet. Next year we are going to visit ولا we will visit other fascinating places. إذن stay في الماضي نقولوا stayed، و go في الماضي واللي went. أما في المستقبل ف will نديروا will visit ولا we are going to visit.
بالنسبة لتمرين الكونسونانت كلاسترز فعندنا الانيشال بوزيشن في بداية الكلمة عندنا بزاف FR like friend، عندنا flew British state small places through trivy transfery، عندنا بزاف. اوكي المهم يكونوا two consonants، حرفين من الكونسونانتس يتلاقاو في أول الكلمة. أما في وسط الكلمة فعندنا around fountain restaurant fantastic باستا إلى غيرها. وفي آخر الكلمة عندنا went، عندنا airways stayed walked restaurants old present English إلى غيرها من الكلمات مليئة في النص. نروح نشوفوا الآن الوضعية الإدماجية. هنا عندكم حرية الاختيار، كل واحد يكتب موضوع اللي يخرج عليه. إلا درت عطلة رحت في عطلة، ولا قعدت في الدار قعدت في الدار، واحكيوا على وش درتوا في الدار من نشاطات. Last year I went to visit Gigel with my family by car. First we visited all the most beautiful beaches in Gigel like FT's and the Blue Rock, which are a real wonder on earth. العام اللي فات رحنا لجيجل أنا وفاميلتي في الطوموبيل، زرنا جميع الشواطئ الموجودة في جيجل مثل أفتيس وشاطئ الحجر الأزرق اللي هما وندر معناتها معجزة فوق الأرض. After that بعد ذلك we went to the caves، زرنا الكهوف. They were wonderful. This trip make me happy معناتها جعلتني سعيدا. Finally we returned home، وأخيرا رجعنا إلى الدار. إذن هذا هو الموضوع، هذه الوضعية الإدماجية. نتمنى إن شاء الله يفيدكم وتستفادوا. نتلاقاو في مواضيع أخرى إن شاء الله. أترككم في رعاية الله وحفظه. بقوا على خير والله ولي التوفيق.